مشى، يعني بحال قلتي حرف مبني على الخلعة مثلا، حرف شهق مبني على الخلعة. يمكن شي واحد يخرج حرف؟ ما يمكنش، راه هذا مستحيل. ولكن لقينا حنا هاد الفجوة ولقينا ليه هاد الكتابة ديالو، وهو كيبان كانه حرفان ولكن هو حرف، لان prononciation ديالو un point، بحال قلتي حركة واحدة. ما عندناش، ما يمكنش حرف غنقولوا جوج حروف، غنقولوا حرف. وال prononciation ديالها غتسمعوها دابا وتحاول تفكروا معايا واش ممكن نزيدوها شي تحسينات. بحال هكا داير، يعني comme ça prononciation ديالو مشى، يعني بحال قلتي حرف مبني على الخلعة مثلا، حرف شهق مبني على الخلعة، او نزيدوه نتوما كفكروا عاونوني فيه. المهم هو راه هاء فوق جوج نقطات بما عرفنا.